بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله الحلو اللي بنعده هو القطايف. القطايف المعروفة المشهورة على أشكالها، القطايف العصافيري والقطايف المحشية بالقشطة والجوز. طبعا احنا الآن حنعمل القطايف على مراحل. في المرحلة الأولى تحضير العجين اللي حنطبخ فيه، نخبز فيه القطايف. أول شيء حضرنا المواد اللي حنستعملها في القطايف. عندنا سميد ناعم معروف للجميع، طحين هو نفس طحين الخبز، التايب 405 معروف، بيكنج بودر معروف للجميع، يستخدم أيضا في صناعة الجاتو وباقي المعجنات، والسكر. وسنحتاج إلى الماء، سنأتي بالماء في وقته. الآن العملية بسيطة جدا. الخلطة تحتاج أن نضع المقادير كلها مع بعضها. دائما إذا استخدمنا هذا الكأس فنستخدم الكأس هذا نفسه في كل المواد التي نستخدمها في الخلطة. الآن نضع معلقتين طعام كبار مليئة في الوعاء، ملعقة ملعقتين سكر، ثم نحتاج إلى ملعقة صغيرة حتى نضع البيكنج بودر، ملعقتين صغار للبيكنج بودر مليئة، ملعقة، هي ملعقتين ولكن بدك تكمل، ملعقتين صغار بيكنج بودر. ثم نحتاج إلى نصف كأس من السميد الناعم. طبعا هذا الكأس بما أنه أسفله ضيق فنزيد على النصف بقليل بحيث يكون تقريبا نصف كأس موجود معنا في الكأس. تقريبا هذا تقريبا هيك يعدل نصف كأس من السميد الناعم. ثم نضع كأسان من الطحين، فوق المجموع. هذا الكأس الأول وهذا الكأس الثاني. زاد قليلا، ما نحتاج أن نزيد قليلا، ننقص بعض الشيء. يعني كأسان من الطحين. ثم نضع فوق هذا 3 أكواب من الماء البارد العادي، وإذا كان دافئ بعض الشيء لا يضر. ثلاث 3 أكواب من الماء. ثم نخلط المزيج حتى يتجانس نوعا ما بالملعقة قبل أن نخلطه بالمكسر الكهربائي، الخلاط الكهربائي. نخلط المزيج بحيث يتجانس نوعا ما، ولا نهتم بوجود الكتل في المزيج، لأن هذه الكتل ستختفي بمجرد أن نضع فيها المكسر الكهربائي. المهم يحصل انه تجانس مبدئي بحيث يجهز لاستخدام المكسر الكهربائي. الآن تقريبا الموضوع عندنا صار جاهز لاستخدام المكسر الكهربائي. الآن نأتي بالمكسر الكهربائي، هو المكسر المعروف اليدوي. استخدامه سهل وبسيط. نخلط به المزيج حتى يتجانس.
والآن نتأكد من أنه المزيج صار جاهز. ندخل الملعقة وننظر فيه هل يوجد فيه كتل أو أنه تجانس وأصبح جاهز للاستخدام. الآن يحتاج فقط إلى نصف ساعة من التخمر، نضعه على جنب ليتخمر، وبعد نصف ساعة نستطيع أن نبدأ بعملية الخبز على النار. طبعا هلا احنا فينا بإمكاننا الآن نبدأ عملية الخبز. طبعا جهزنا بعد ما تخمرت الخلطة صارت جاهزة للخبز. بإمكاننا نعير النار، نأتي بوعاء طبعا من النوع اللي ما بيلصق، هذا هون من صب ألمنيوم الوعاء، ونعير النار طبعا حسب التعيير حسب التقدير والتجريب، نعليها ونوطيها حتى تتناسب مع استواء القطعة لما نجرب. فنجرب الآن نخبز قرص. طبعا هذا الوعاء اللي حاطه أنا يحدد حجم القرص بالطريقة اللي نحتاجها لحشو القشطة وحشو الجوز، الحجم الكبير، ولا يحتاج أي دهن لأنه هو من النوع يعني مثل أنواع التيفال، ما يحتاج أي دهن. طبعا ننتظر حسب الحرارة، طبعا يجب أن نتأقلم مع الظروف ومع القرص ووضع القرص. طبعا عندي أنا هون الوضع يحتاج الآن في هالمرحلة هي عدم الانتظار إلى أن يتم جفاف جميع السائل، أضطر إلى تجفيف القسم اللي في الأعلى حتى أستطيع أني أرفعه الآن مباشرة، لأنه في الحقيقة يكون جاهز القرص بهذه الطريقة، جاهز. نضعه جانبا ليبرد ثم نصب القرص الذي يليه. هو يعني في الحقيقة أنه بمجرد أن نشفان القرص من فوق وبدء ظهور الدخان من الأطراف يكون القرص قد نضج، ولكن حسب الحرارة التي نضعها يعني عليها ممكن تعديل المسألة إما بالتجفيف أو يكون الحرارة كافية بحيث ما نحتاج هذا الأمر. هنا نحتاج مرة أخرى إلى تجفيف الكمية الباقية من السائل. لننظر هذا القرص الآن كيف يخرج. طبعا جهز القرص تقريبا، هذا الذي يزيد في النهاية. حاول أن أجففه بسرعة حتى حتى أستطيع رفع القرص. القرص الآن جاهز. وهكذا حتى تنتهي الكمية جميعها من الخبز، ثم تبدأ عملية الحشو، ثم الخبز بالفرن أو القلي بالزيت. يتبع. بسم الله. طبعا احنا الآن عم نخبز العصافيري، القطايف العصافيري الشامية الأصلية هي عم نخبزها هلا، وهلا راح نشوفها كيف ما اختلف الوضع، وإنما الحجم صغير. وهي بتنحط بالقشطة، بنحط عليها الفستق فيما بعد، راح نشوف فيما بعد. بنصب هيك دوائر صغيرة، بنصب دوائر صغيرة حسب المساحة الموجودة. بإمكاننا نحطها 3 أو 4 في آن واحد بخلاف القطايف الكبيرة. وهون ما نحتاج لتجفيف، الحرارة تكفي إلى إنه تكون نضجت بمجرد جفاف السائل من السطح، من سطح القطيفة. حنشوف فيما بعد قليل عملية حشو القشطة والجوز والقشطة للعصافيري وتزيينها بالفستق الحلبي إن شاء الله. الآن طبعا رح نقلي القطايف الشامية الأصلية اللي بالجوز والقشطة، رح نقليها بالزيت
هاي طريقة من الطرق المعروفة. حطها في الزيت، طبعا نحمي الزيت طبعا إلى درجة أكبر درجة ممكنة قبل أن نحطهم في الزيت، وننتظر انه يستووا. طبعا هدول وجبة سبق انه انجزناها قبل قليل. نضعها في الشيرة او ما يسمى بالشامي القطر حتى تتشرب منيح قبل ان نجهزها للتقديم. طبعا نقلبها حتى تتشرب من جميع الأطراف. نقلبها هكذا، نتركها قليلا ثم نخرجها. وهنا ما ننسى أيضا أن نقلب القطايف اللي موجودة الآن في مرحلة القلي. يعني إذا فتحت معنا في القلي ما يضر، لا يخرج منها الكثير، يخرج القليل. طبعا تكون قد أخذت حجمها وشكلها ولا تفتح أكثر من ذلك، لأنه أصابتها كما يقال في الشام اللدعة الأولى. ورجينا والله المشوية ماما. بالنسبة للمشوية وضعناهم للشوي طبعا وجاهزين للشوي. طبعا نضعها ساخنة، نضعها في القطر حتى ما تصبح طرية جدا. نضع فوقها القطر هكذا حسب الرغبة ونقدمها للطعام. سنرى فيما بعد إن شاء الله لما تجهز جميعها للتقديم. وهلا احنا بنجي مع الشكل النهائي للقطايف الشامية العريقة بأشكالها المختلفة. العصافيري عم بيضوي فيه الفستق الحلبي، وعنا المقلية وموضوعها بالقطر الشامي كمان، وهي المشوية ومبخوخ عليها القطر الشامي، وهي القطر بالنص. وصحتين وهنا على قلبكم من نص الشام. وإلى اللقاء في أكلة شامية جديدة، وأهلا وسهلا فيكم.